كلنا شفنا ماتشين المنتخب الاول مع ملاوي في تصفيات افريقيا، وشفنا الاداء اللي لعب بيه منتخب مصر واتكيفنا منه قوي، خصوصا الماتش التاني اللي اتلعب في ملاوي. وكله شكر في روي فيتوريا المدير الفني الجديد لمنتخب مصر، وانه قد ايه الراجل رجع المستوى الفني للمنتخب احسن من الاول. سريعا كده جاي اكلمك عن دور محمد صلاح الجديد واللي كلفه بيه لاول مره روي فيتوريا. مبدئيا كده مفيش مدرب اخر كام ولايه لمنتخب مصر عرف يستفيد بمحمد صلاح غير اتنين بس، هما روي فيتوريا ومن قبل منه هيكتور كوبر. كوبر ما كانش عنده رفاهيه انه يلعب تيكي تاكا، فكان بيعرف يسخر الفريق كله عشان يعرف يوصل الكوره لمحمد صلاح في اماكن صناعه الخطوره اللي متعود عليها صلاح. والدليل على ده ارقام محمد صلاح مع المنتخب وقتها. صلاح كان مساهم مع المنتخب باربع اهداف، ده غير الخمسه اللي جايبهم في بطوله افريقيا اللي كانت 2017، ده غير الاداء اللي قدمه في كاس العالم وانه احرز هدفين. وقتها بقى كنا بنتريق على كوبر، وحتى سمينا خطته وقتها باصي لصلاح. نرجع لروي فيتوريا. قبل فيتوريا كان محمد صلاح اخر محطه في الهجمه، يعني كان يا اما بيصنع يا اما بيسجل، وعلى الاغلب كان بيوصل له الكوره وكان بيسجل.